فلهذا الاخوان ردوا البال من هادشي اللي واقع في الويب. راه انا ما رابح والو من هادشي، راه ما وقع لي اصلا معكم والو في هذا الويب. الله يجعل البركه. راه ملي كانت في عمري شحال، راه ملي كانت في عمري، وقتاش دخلت انا لليوتيوب وهادشي، راه ملي كانت في عمري شي 26 ولا 25، راه ما بقى لي والو انا 40 عام. الحمد لله داكشي اللي شفتونا به النهار الاول حنا باقيين فيه. الوجه باش شفتوه، ما هادشي اللي كنعطيوكم الاخوان كنعطيوه لكم وما كنتسناوش منكم شي حاجه. ما بقى لي والو انا وغنزيد انا في حالي، ولكن ما بغيتش اخويا نخلي واحد الخلف اللي جاي يضحك عليه واللي جاي يمرمد فيكم يديه. والله لا نتحدث الا غيره. وما راه بعدا في ذاك المشكل ديال الصنابه، وحق الله الا كلشي. شحال من واحد قال لي: امين تعلم تدخل سوق راسك، امين تعلم تدخل سوق راسك، تعلم تدخل سوق راسك. شوفوا مي دبر راسو، انت مالك؟ ياك في الاخر غينصب عليه، غيجي عندك انت. واش في الاخر لا تشوه غيجي عندك؟ ياك البيرو ديالك خدام، ودخل سوق راسك. وانت ها حنا دابا هاد خونا هذا ما تنشوف، ها تتلقى راسك خصك تدوي، ما حيت بنادم ما باقي الوعي ما كاينش في الويب. الويب باقي ما فيهش الوعي.